ليش لابسه مثل اليوم مرت اخي؟ لانه هيك بنت حماي. انت ناوية تسافري ونخلص منك مرت اخي؟ بس تتجوزي لانك عنستي بنت حماي. لحظة لحظة لحظة، كانك جايبة مثل تليفوني مرت اخي. هي من الغيرة بنت حماي. طول عمري بعرفك بتغاري مني.